هادو هما المملحات اللي رايحين ديروا بهم حاله هذا رمضان، des baguettes محشيين بحشو اقتصادي ما يتشبعوش، يجيو مفرمجين وخفاف ريشه، تجي تقسميها تتفتت قبل ما تاكليها، تصلح مع الشوربة ولا الحريره. شوفوا العشر خبزات خلطوا كاس ما دافي مع نص كاس حليب وبياض بيضة، وزيدوا عليهم مغرف كبيرة خميره ومغرف كبيرة سكر، احركوا ومن بعد زيدوا نص كاس زيت ولا زيت زيتون مع الفرينة ومغرف صغيرة خميره الحلويات، وما تنسوش الملح. الفرينة لازم تغربلوها، وكيما نقول لكم زيدوا الفرينة بشوية وعجنوا حتى تتحصلوا على عجينه طري، ما ديروش يابس باش يجيوكم خفاف. نخليها تخمر ونجي ندير ابن حشو معسل، نقلي حبه بصل صغيرة مع حبه فلفل والزيتون في شوية زيت حتى يتحمروا، من بعد نزيد الثوم مع حبه طماطم مقشره وغير بابريكا وملح، وكي يتقلاو مليح نزيد عليهم التونه الكاملة من عند ريكامار. انا في هاد la farce نحب ندير تاع الطماطم تزيد لها واحد البنه، درت زوج صغار وحده كبيرة. ونرجع للعجينه اللي كان خمر، راح نديغازيه ونقسمو ل10 كريات، نلوزهم نغطيهم ونبدا نشكل بالحبه. طريقه التشكيل تاعهم بزاف سهلة، راح نرش الفرينة نفتحهم على شكل اسطواني، نحط شوية من la farce مع الفرماج ونغلق عليهم بهذا الشكل، زيروا مليح ومن بعد حطهم في البلاطو، ادهنوهم بالبيض بالصفار اللي بقى مع شوية حليب، ورشوا عليهم جنجلان وطيبوهم على 200 درجه حتى يتحمروا، وشوفوا النتيجة مع شوربة سخونة، صدقوني بنه غير خبيو لوسط رمضان. وهذا ما كان.